قلت لك من هادي ديما هكايا، درت دوك الوراق ديال الاعاقه. شي حديثه حتى هي ولا؟ ايه، من بكري. ايه، وما كاين حتى شي؟ والو، دفعت كلشي دوك الوراق في التعاون الوطني وما كاين والو، ودرت الوراق ديال التعاون الوطني ما كاين؟ ايه، درتهم وما عطاوني ولا ما عمرهم من داك النهار فاش دفعت داك الشيء. من نهار دفعتي؟ هذا صافي. ما وصلتي حتى شي حاجه؟ لا، وملي هاد المرة الاخرى ضربتني واحد الطوموبيل وكان طلع 3 سنين في المحكمه. وملي غيعطيوني التعويض عطاوني 14,000 درهم. داكشي اللي كاين، وكان غير خلاو هذا باش ما 3 سنين ما نطلع ونهبط. المهم تقريبا داكشي اللي عطاوك خسرتي اكثر منها. خسرت اكثر منه. كثرت منها في المحاكم و في المحاكم يا ها. المطالب ديالك؟ المطالب ديالي شوفوا من حالنا. كتنعسوا دابا غير هنا على برا؟ على برا، كلشي هنا فاش كاينين، الدار طايحة لينا وبقينا بلا والو. كنتمنى في الله والمحسنين يعاونونا، اما المسؤولين راه ما كاين والو. مسؤولين والو ما كاين. والو، ما كاين والو. يلا بركنا الباء في الليل، يلا بغينا نتعشاو، يلا قلنا بسم الله وطاح داك الشيء، جا الزلزال في واحد الحالة خارقة للعاده، وطاح علينا الحجر هاك وهاك، ولكن الله سبحانه وتعالى حبس علينا كل شيء وبركنا حتى تقضى داك الشيء، خرجنا برا وصافي، والدار مشات كل شيء صافي. هي هذه، هادشي اللي وقع. حالتي راه معاقه، انت كتشوف، وراه يدي مفقودة في واحد التاريخ. هادشي اللي عطى الله صافي. وحنا الحالة ما كاين حتى شي واحد، ما عندي واحد، انا بوحدي، ما عندي لا خويا لا اختي لا حتى شي حاجة الا الله، وعندي المراة وجوج دراري والدريه والدري، وعندي جوج دريات اخرين شي حاجه. انا عندي 81 سنة في العمر ديالي، ما عمرني استفدت مع الدولة ولو بوطه السردين ولو فلفله صغيره. انت تقريبا من ذوي الاحتياجات خاصك ما من ذوي الاحتياجات. عندك ليد؟ ما تقريبا. عنديش ليد مفقود وها انتم كتشوفوا فعلا، حنا ما عمرنا استفدنا من الدولة ولو درهم واحد ولو حتى شي حاجة ولو خبزه ولو نص خبزه ولو والو. ما عمرني 81 سنة عندي، ما عمرني استفدت، وانا بوحدي، ما كانش اللي يعاونني الا الله سبحانه وتعالى، وكل شيء كيشوفوه، راه ما خفيناش عليهم، زعما ما شافوناش، كيشوفونا، ولكن ما عطاوناش وقت، ما عطاونيش وقت كل شيء المسؤولين ولا كل شيء. هذا الشيء اللي كاين فيها. الحالة ديالي هي هذه كما كتشوفوا، وكنطلب منكم باش تعاونوني، راه انا ما عندي حتى حد وراجل كبير ولا حول ولا قوة الا بالله، وكنطلبوا الله، كنطلبوا الله والمحسنين باش يعاونونا. المهم دابا درتي الرجاء ديالك في المحسنين ماشي؟ الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء والمحسنين. المسؤولين ديال البلاد. والمسؤولين ديال البلاد ما غاديش نطلب لهم من والو، حيت سنين هذه، 81 عام، يلا غادي نبدا نطلب فيهم، انا عمرهم عطاوني حتى شي حاجه، عاد غادي نبدا نطلب. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى والمحسنين، المسؤولين ولا حتى شي واحد الا المحسنين. لا، ما كاين المسؤول، ما عمرني شفت حتى شي واحد ولا جا عندي ولا سولني على شي حاجة ولا قال لي هاك ولا اش خاصك ولا ها انتم. هذا الشيء اللي كاين. الرجاء ديالك دابا في المحسنين؟ في الله، في الله والمحسنين قبل كل شيء. 948. 48. و49. 49. هي من الحوادث. وقعت لك الحادثة ياك؟ اياه. وما التعويض ما كايناش ما؟ ما كاين لا تعويض، ما عمرنا شفت شي حاجه. حنا ساكنين غير الزنقة مرة دابا مفقودة و مرة براكه، مرة عرض، مرة هادشي اللي كاين. غير هنا، ماشي غير المسؤولين ديال هنا. فين ما مشيت، مشيت للدار البيضاء، مشيت للمغرب كله، فين ما مشيت ما كاين حتى شي حاجه. البرلمان، الوزاره؟ ما كان، ما شفت انا لا برلمان. الحكومة. البرلمان راه كنشوفوهم في القاعة كينعسوا، ناعسين، كيكمعوا. البصر ديالك فقدتيه ما كاين؟ لا، مشينا حتى لتما، قال لك ما قضى لهم والو. شي 8 سنين هذه ولا 9 سنين. دابا فقدتي البصر ديالك؟ إيه، شي 9 سنين، 9 سنين ولا 8 سنين، هي 8 سنين، 9 سنين، تقريبا 9 سنين. هي الدراري اللي نقدوك بعدا؟ اه، الدري بعدا قبل. الله يخلف عليهم، ولا حنا ولا هما. المحسنين يتحسن ما نكونوا. لا، حنا ما شفنا لا الرئيس ولا المقدم ولا مغار ولا الشيخ. المحسنين اللي تيحسن لنا، الله يخلف عليهم. المهم هما اللي جايين بعدا. هما اللي جاو تيعتقلوها بالفراش ولا بالتغطية ولا بالماكلة على جهتين. ما خصنا والو، الله يخلف عليهم، الله يخلف عليهم ويرحم بها الوالدين ديالهم، ولا الوالدين ديالك ولا انت ولا كل شيء مسلمين. نقولوا بغينا نشوفوا هاد الناس، راه تندعي لهم دروك كاع ما تنشوف، تندعي لهم فوقت ما صلينا وتندعي لهم. الله يخلف عليهم، الله يرحم بها الوالدين، الله يكثر الخير ديالهم.